انت عارف ان كل مرة بتعاتب حد فيها بتدفع قسط من كرامتك؟ والله زي ما بقولك كده، العتاب محبة بس كتره بيقلل من قيمتك، واي حاجة في العالم بتزيد عن حدها بتتقلب ضدك. يعني مثلا كتر الاكل بيضر صحتك، كتر الفلوس ممكن تفسد النفوس، كتر النوم بيخلي الحياة تفوتك، ونفس الكلام كتر العتاب بيكسرك بدل ما يصلح اللي بينكم. انا مش ضد العتاب، بس أنا ضد تكراره لنفس الشخص ولنفس الغرض. الناس اللي بنعاتبهم هم عارفين قوي هم بيعملوا إيه، وعارفين إحنا زعلانين، بس طالما بقى ما فرقش معاهم يبقى العتاب عمره ما كان ليه لازمة. وزي ما الست أم كلثوم ما قالت: أكتر من مرة عاتبتك واديت لك وقت تفكر، كان قلب كبير بيسامحك إنما كان غدرك أكبر. وإحنا كمان ساعات بنعمل نفس الغلطة، نفضل ندي فرص ونبلع الزعل ونقول يمكن يتغير، بس في الحقيقة اللي ما يتغيرش من أول عتاب عمره ما هيتغير بعد 100 عتاب. والعتاب اللي بيقلل منك سيبه، خليك واعي لأن بعدك ده مش ضعف، ده احترام لنفسك. ولو الكلام بقى حرك فيك وجع قديم تابعني، عشان اللي جاي هيخلي قلبك يفوق مش هيوجعك.